السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسبب المغرب، وزير الجزائري ينفجر في وجه حفيظ الدراجي. لم يتأخر وزير الشباب والرياضة الجزائري عبد الرزاق سبقاق في الرد على المنشور المعلق بقنوات بي إن سبور القطرية حفيظ الدراجي، الذي زعم أن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم كاف قد حسم موقفه بخصوص البلد الذي سيعوض غينيا في احتضان كأس العالم إفريقيا سنة 2025. وقال سبقاق في الندوة الصحفية عقدها اليوم الثلاثاء 20 دجنبر الجاري إنه يحترم الدراجي كإعلامي متمكن، لكنه ليس عضوا في المكتب التنفيذي للاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف ولا رئيسا له. واعتبر سبقاق ما نشره الدراجي لا يعد أن يكون تحليلا لا أكثر ولا أقل، مستدركا بالقول: على كل حال نأخذ ما قاله الدراجي بعين الاعتبار لكي نكون أكثر حذرا في التعامل مع هذه القضية. وتابع الوزير الجزائري قائلا: نحن نعلم أن القيام بالعمل اللوبيات أمر ضروري في مثل هذه المنافسات، ونعمل من جهتنا على الدفاع عن ملفنا بكل ما أوتينا من قوة، مؤكدا أن الأمر لم تحسم بعد. وكان الدراجي قد خرج بتدوين على صفحته الفيسبوكية من خلالها أن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم كاف قد حسم موقفه بخصوص البلد الذي سيعوض غينيا في احتضان كأس العالم لأمم إفريقيا نسخة 2025، مؤكدا أن المغرب هو الذي سيحتضن الكاف في اتهام غير مباشر واستخدام نفوذ رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم داخل الجهاز الكروي الإفريقي. شكرا لكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.